والسلام على رسول الله. تحيات المقاومون الشرفاء العياشه، هاي خماج ديال الحوتاله ديال المثليين الخونة بالداخل، ما كتعجبهمش العياشه والخارج، راه مثليين وملحدين. هذا داير عليكم فيديوهات. المقاوم راه طاح لك، عارف لكم المصارن ديالكم. رجال الفداء تعرفوكم من الخمسينات والستينات والسبعينات، كنعرفوكم. غير بغيت نهضر واحد الموضوع. اولا احيي الجيش ديالنا والمخابرات ديالنا والدولة ديالنا والوزراء ديالنا اللي كيخدموا هذا الوطن وهذه البلاد. وملي غتموت، كما قلت لك ديما، غيبقاو يترحموا عليك الناس. تحب بلادك، بلاد الشرفة، بلاد المقاومين الصالحين، بلاد الانوياء اولياء. حنا ما خدينا والو، قاومنا ما خدينا والو. نريد ان نكون وجهاء عند رب العالمين، ندافعوا على المساكين والمستضعفين. حنا ما نستعملوا لا حقوق لا برقوق لا سايكوك. هاد السينما هذه تضرب على برا، دير اجندات برا، تقول لي الحقوق والبرقوق وسايكوك. الله ينصر سيدنا والله يحفظوا لينا الشريف العلوي. الشريف السلالة ديالو معروفه، كيعرفوها الخارج قبل من الداخل. احرار مصر، احرار تونس، احرار الجزائر، كيعرفوها العالم باسره. دول الخارج كيعرفوا سيدنا شكون هو. وهضروا على الامبراطوريه، الامبراطورية 1400 سنه، ماشي طز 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 ديال 60 سنة الكراغيله. عندي واحد الموضوع، ان السفير المغربي، نحن كاع معاك. الاسد رد الاساءة بالاساءه، لان الجزائر واش انت تجي تستفزني وانا نسكت ليك؟ حتى غادي يردوا واحد الواقعيين هنا. والاداب والاداب، لا، الاداب راه عنده حدود. وما الله يريد ظلما بالعباد، ويا قوم اني اخاف عليكم. سير السلام عليكم، السلام عليكم، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين. والاخر كيطلع غتسكت ليه؟ تضرب مو صرفقو. المغاربة هما هادو. المغربي ظريف، محترم، دريويش، متخلق، متدين. المغربي فيه كل شيء كريم، ولكن تزيد تعيق عليه راه يصمكك، ما يكون مسؤول ولا غير مسؤول. اذا 50 مليون ديال الشرفاء والمقاومون، نحن الزوايا المقاومون مع هذا السفير قلبا وقالبا الى يوم القيامه. اسد بن اسد بن اسد، لان الزنديق هو الذي اساء، تطاول على مقدساتنا وعلى ملكنا وتطاول على المملكة الامبراطوريه. 60 سنه، طز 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 vive، طز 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 vive، طز طز طز. نكومباريوها مع 1400 ولا 1300 سنه، انا جانين هذا. ثم مهزله ديال العالم. هذا الزنديق كيقول لك ردوا الاساءة بالاساءة والبادئ اظلم. ردوا الاساءة بالاساءة واجب اخلاقي ديني وطني. هذا شطز علينا، حيت شي خونه انا كيبداو تيهضروا، انا ما نعطيش قيمة للخونه، الخماج ديال الخونة انا ما كنعطيوش قيمة اليوم القيامه. حيت حنا ملي كنا هازين حطينا العتاد، راه كنا كنصيفطوكم للزحال، كنصدروكم للزحال، جهنم وبئس المصير. فهذا وطني، هذا ملكي، هذا عياشي. رد الإساءة بالإساءة، ما سمحوش لك تطاول لا على المغاربة ولا على الملك ولا على الجنود وعلى الضباط ولا على الجنرالات وعلى الحكومة ديالنا ولا على أي واحد. ما تطاولش عليه، الفقير والغني. ما تطاولش على النساء ديالنا، تقذفنا بحال هذا بونيف، هذا المقعور في جفله. خدينا لك المعلومات ديالك. وهاد بن سديرة اكبر قواد وديوتي في الكره الارضيه، تصور مؤخره زوجتك وتقدمها للبوال شنقريحه. هادو زناديق لقطاء، ما عندهم لا تاريخ لا اصل، ما كيهضروش بالاداب. اذا رد الاساءة واجب، قلت لك وطني، واجب اخلاقي وديني ووطني. تحياتي لهذا الاسد، تحياتي له كمقاوم. وسكتونا البطبوطيين والحقوقيين والسيكوكيين. وسير سير سير طبع، شوف اختك راه مطبوعه، وسير ديك الاداب علموا الوليدات والمدرسة وعلمي العائلة ديالك. رد الاساءة بالاساءة واجب. المغربي ديما، المغاربة ديما معروفين بالاداب وبالاحترام وباللياقه وبالبساله، 1400 سنه. الا ما كتعرفش انت الخائن هنا في الداخل، راه جميع الجنود ولا العسكر ولا الجيوش اللي كانت في فلسطين صيفطها صلاح الدين. ماشي انا اللي قلت هذا الشيء، قالوا ائمة وعلماء ربانيون محمديين في الشام وفي الازهر وفي دول الحجاز. الا الجيش الملكي المغربي هو اللي شدو. شكون شدو؟ شدو صلاح الدين الايوبي. قال لي نتوما حماة الارض والبر، كتعرفوا البحر وكتعرفوا البر. شي القيمة ديالك وجيت تتسبنا وتعايرنا، طاولين على مليكنا، ما توصلش الزغبه فيها الخامج، زغبه زغبه. راه من السلالة ديال الشرفاء، وحفيد الى ابا قاسم الى فاطمة الزهراء. ماشي انا اللي تنقول هذا الشيء، راه التاريخ هذا. هاد الخماج ديال الخونة سكتوا، واش تبقبقوا وتهضروا بزاف. تحياتي لكل الوطنيين واليوتيوبيين والناس اللي كيديروا كيدافعوا على هذه المملكة الشريفه، دكاترة واساتذه وصحفيين ومحللين، وحتى الناس العامه، الناس كاع اللي ما قاريش عندو داك الحب والغيرة ديال الوطن ديالو. تحياتي لهاد الاسد، كالاسد بوريطه، كالاسد عمر هلال. تحياتي لهاد الناس. او حنا ساكتين تسبونا، رد الاساءة بالاساءه. السلام عليكم وتحياتنا، تلاقاو في فيديوهات اخرى. ديروا ال partage، الله يخليكم هذا الفيديو ينتشر.